الخير واهلا بكم معي في فيديو جديد. ان شاء الله يا ربي يعجبكم. فيديو متواضع جدا. توحشتكم بزاف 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 وعلى بالي بلي غبت شويه، ولكن الله غالب. سي با يعني ماشي حاجه بايدي. راكم عارفين بلي اي وحده عندها قناه يوتيوب اذا كانت مصدر عيشها فاكيد غادي يعني تخدم عليها بزاف بزاف وضيع وقت بزاف بزاف. ان شاء الله يعود عليها بالفائده، ولكن انا ما عنديش الوقت بزاف بزاف، لذلك ندير فيديو دو طون ان طون، ان شاء الله نكون مثابره. المهم اليوم جالي بغيت نبارطاجي معكم اون سورتي خريجه مع بنياتي. راني سورتي فيغ دو بيكنيك، وراكم عارفين بلي الجو راه شباب ايتو وكامل دوك لي كريم اللي وريته لكم في الفيديو السابق، ماشي هذا اللي فات، اللي قبله تقدروا تشوفوه. ضروري نستعملوهم في هذه الاوقات نتاع الخروج، فما نشروهمش ونخليهم عندنا محطوطين ياك. المهم بور لو بيكنيك جي بريباري كيك شوز، زعما حاجه خفيفه فريمون، حاجه اللي ياكلوها لي زونفون. وانتم على بالكم بلي انا راني ريجيم، دونك ما نتقلش عليا، زعما ما ناخذش حوايج بزاف بزاف. فوالا دونك جي في لو نيسيسير. جي بريباري هنا اون سالاد غريك. لا سالاد غريك هذه يحطوا فيها الخس، سلطه خس، الخيار، طوماطيش والبصله. انا ما كاينش عندي بصله، دونك وما كاينش عندي الوقت باش نعاود نخرج ونشري ونديهم. المهم فوالا دونك قلت لكم لا سالاد، لا طوماط اندي، الخيار تاني انا ندير هاد الخيار الصغير، سي خيار بيو. الطعم تاعه كيما تاع البلاد، شباب شباب شباب. ماشي كيما الخيار داك الطويل اللي ينباع هنا ما عنده حتى طعم. حاشا نعمة ربي، ولكن هذا فريمون كيما الخيار تاعنا في البلاد. فوالا دونك وبلادنا راه معروفه بالخضار والفواكه. الله الله تشمي ريحه الفلفل من 5 كيلومتر كي يكونوا يطيبوا فيه تشمي ديك الريحه وديك يعني اي حاجه نديروها فريمون تعطي الذوق ديالها. المهم باش ما نخرجش على الموضوع، هنا سي لا فيتا، هذه نديروها في لا سالاد غريك. لا فيتا هو نوع من الجبنه اللي ما يعرفوهاش، تجي شويه ناشفه، تجي اما هكذا بهذا الشكل في قاروره وتفرغيها ومن بعد تصفيها، واللي يبقى لك تعاود ترديه في هذيك لا بوتاي انفا ولا هذاك لو بو. والزيتون ضروري الزيتون. دونك انا درت فلفله شويتها حمراء وقطعتها، درت لافيتا، زيتون، سلطه خس وطوماطيش. وكان ناقصني غير البصله اللي هي ضروريه ولكن ما درتهاش، واصلا كان لازم بصله حمراء دونك باش تجي في هاد السلطه. فوالا ولفيتها هكذا وخليتها في الثلاجه. وجبت هذا الخبز كنت شريته من الليدل، من الليدل شريته في الركن تاع ايطاليا. لان الليدل نعرفوا بلي حوايجو المانيين، ولكن كان عندهم واحد الركن صغير يديروا فيه كل المنتجات نتاع ايطاليا. الخبز ما شاء الله كبير يهبل. ديري به دي ساندويتش، ديري به يعني اللي بغيتي. المهم لي تري تري جينيرو دونك شريته بهذا الحجم، وكما راني نوري لكم يجوا فيه 4 ولا 5 في لو ساك. فوالا ودرت نوعين من لي ساندويتش. الساندويتش الاول درته بالجبنه الماعز، هذه العلبه اللي تشوف فيها تجي على شكل كريمه، والسلمون لو سومون طرانش هكذاك، ولا لا ترويت تقدروا تاني تشرو لا ترويت وديروها. وهذا لو فرماج تختار اللي يجيب الثوم ولي فينزير، يعني بعض الاعجاب رفيعه جدا، رفيعه رفيعه كي قالوا. المهم وطليته هكذا. درت اون بروميير لو فرماج هذا، زعما الا شريتوه راه فيه شويه تاع الماء، خاصكم تنقصوا له الماء ان تدفقوا هذاك الماء، ومن بعد عاد تطليوه باش ما يجيكمش على الخبز ومن بعد الخبز يولي مبلول. فوالا اي قلت لكم جي ديسيدي نمشي للبارك نيمبورط كيل فوري هكذا، نمشي انا وبنياتي وين ما كانش زحام بزاف باسكو جيم با كونت يا ترو دوموند. نقنط وبناتي بقاو يقول لك يلا ندخلوا باسكو يكون زقا بزاف ولي زانفون يجري وهذا اللي يطيح وهذا اللي يبكي، الوغ كو لير دو روبو سي بور سو روبوزي. فوالا جو بونس كو انا وبناتي عندنا نفس العقليه، نبغوا الهدوء سي بور سا اختارينا واحد المكان هادئ ما فيه حتى واحد، بالك فيه 2 ولا 3، غير بور ريستي ترانكيل اي مونجي ترانكيل سورتو. فوالا دونك طليتو بهذا الشكل
نورمال ديري على حسب لا كونتيتي اللي يبغوا وليداتك. أنا يبغوا لو فرomاج تارتيني دونك j'en mets un peu beaucoup فوالا. وهنا نرفد شرائح في هاد لابواط ضحكني سيك شرائح يكونوا بزاف يلزوا كاع لجهه وحده متحابين، وناخذهم هكذا بهذا الشكل ونحطهم على لي ساندويتش حتى نكملهم فوالا. ولا ترانش الاخرى قلت لكم ندير فيها لا مايونيز. نتوما في الساندويتش هذا تقدروا ديروا اللي تبغوا، ماشي ما غاديش نوريكم كيفاش ديروا لي ساندويتش، سي جوست بور دوني دي زيدي حتى انا نتفرج لي فيديو دي فوا كاين حوايج اللي ما نديرهمش ولا ما نكونش درتهم من قبل ونولي نديرهم. دونك فوالا انا جو مي كو سا جو مي كو لي لو سومون، نزيد فوقو شابت هذا لا نيت بالفرنسيه وشويه تاع زيت زيتون داكور. دونك ضروري باش يعطي قول للصومون والخبز حتى ما يجيش ناشف. دونك غير ان بتي بو بتيت كويير هكذا رشه كيما يقولوا، وترشي عليه لانيت على كامل، يعطي واحد الطعم رائع رائع جدا. حتى الاطفال ديالك يتعوديهم ياكلوا زيت زيتون، تعوديهم ياكلوا يعني يستبنوا الاعشاب وهذا باش ما يبقاوش حاصلين لك في الفخيت ولي بات وهذا. راكو عارفين الدراري تاع هنا يموتوا على الصوالح اللي ما فيهم حتى بنه دونك فوالا هذا هو. ودرت بهذا الشكل مايونيز، انت تقدري تخدمي لا مايونيز في الدار ولا تشري اي نوع مايونيز، ماشي شرط يعني من هذه. وطليها بهذا الشكل وخلاص. يا بخي نقلب عليها فوالا كمسا ونعبز بيان باش هذا يلصق في هذا باش حتى نقدر نلفو. من بعد فيكو الخبزه كبيره بزاف دونك خديت ان كوتو وقسمتها على 3. جي في 3 ساندويتش من هذا النوع تاع السومون وهكذا بهذا الشكل. ومن بعد غادي نلفهم في البابي في فيلم اليمونتير. يعني كاع لي ساندويتش اللي درتهم لميتهم في ان فيلم اليمونتير. ما بغيتش نديرهم في البابي باسكو شفت بزاف يديروا لي ساندويتش دون دو بابي ويحطوه في البانيي. نو انا الخبز لو كان نديرو في البابي ينشف وبناتي ما تعطيهمش خبز ناشف، حتى انا جيم با لو بان كي يكون ترو سيك دونك نحب لو بان كي يكون طري فوالا هكذا بهذا الشكل. ولو اني ما ناكلش هذا ولكن علمت ولادي ياكلوا كيفي دونك فوالا قطعت لكم هذيك لا سيكونس نتاع الفيلم اليمونتير لانه بقى يلصق لي وليت دابزه معاه سكتو برك زعما ما بغيتش نحشم روحي قطعتها وهنا خديت لوطرو بان درت فيه لا مايونيز ودرت شرائح الدند هكذا. والله ماني عارفه هادو شرائح بولي ولا دند ما عقلتش صراحه. اللي كان عندي في الفريغو جبدته ما نكذبش عليكم. جافي با في دو كورس، غير جات في بالي باللي نخرجوا هكذا، كان في خاطرنا نخرجوا وكل ويكاند نقول لهم هاد الويكاند بون هذا de façon ça c'était l'autre week-end ديجا اللي راهم متبعيني في الفيسبوك راني ديجا حطيت واحد المقطع الاسبوع اللي فات نظن. قلت لهم راني نصور في فيديو. انا الفيديو نقعد فيها شهر باش نصورها وباش نمونطيها. الله غالب سي با ايفيدون، سي دو travail والله العظيم سي دو travail. هاد لو مونتاج سي با ايفيدون فوالا. دونك من بعد قطعت لا طوماط ودرت عليها شرائح جبنه، ماشي شرائح الجبنه اللي نديروها في الامبرغر، سي لوطر يعني الجبنه نتاع لو ساندويتش باسكو تاع الامبرغر تجي طريه ونتاع الساندويتش هذيك البودا قلت البودا غودا. عندك با مال دو مارك في الفرomاج. وهنا في الجانب الاخر درت الجبنه نتاع الثوم دونك فوالا الطعم تاعها الشباب. كاين هادي تاع الثوم، كاين تاع الكركاع، كاين تاع الكرموس، اللي يبغوا ولادك ديريه لهم. اي سون ترو بون هاد لي تيب دو فرomاج ا تارتيني وحتى الدراري ياكلوهم بسرعه فوالا. وجي في لا ميم شوز. هادي قطعتها على زوج علاش لانه بغيتهم يبداو بوحده كبيره هكذا وإلا ما قدهمش زعما الا ما شبعوش ولا ياخذوا دوك الصغيورين اللي درتهم اون 3 مي اون فان كونط نو كلاو غير الصغيورين وبقى لي لو ريست خليته حتى يعني في العشاء في السهره اللي بغى ياكل كانوا مغلفين هذا دونك ما يخسروش فوالا. دونك لا ميم شوز لفيتهم اي ابري بقيت ندور فاش نحطهم في طبسيله نحطهم. من بعد لقيت هاد لا كوربي فاصون السيبورت تاعها مليح يعني تشد وقلت يلا ندير فيها نحط غير جوست اون سيرفييت
ونسدفهم فيها كمسا. كنت مقلقه صراحه، مقلقه دون لو سونس و جافي بلو لو طون، il était déjà 16h وكانوا عاده ما كلاوش 15h هكذاك. دونك بقيت غير نحط وحده كبيره وحده صغيره ما بغاوش يدخلوا لي. فوالا دونك اون فان كونت لميتهم هكذاك. فوالا بهذا الشكل حطيتهم سي تو مغلفين، ما محتاجش نزيد نغلفهم، اي غير هكذا يرفدوهم يحطوهم في ان باني سي تو. هنا في هاد لابواط، هاد لابواط كنت شريتها من ليدل، كانوا اون سيري دو بواط العام اللي فات، صراحه شابين ومتان وهذا. درت فيها العنب، وهنا قطعت لي ميلون وقطعت اون بانان كمسا، وبغيت ندير لهم غير دي بروشيت باش ماشي نديتهم ونبقى نقطع ونجخلط وهذا. دونك جي في دي بروشيت هكذا فيت في صراحه والله ما زوقتهم، ما نكذبش عليكم. لي بروشيت نورمالمون ديريهم ان بو كاري، ديريهم كشغل دي بتي كوب وباش يجوك شابين. انا جو لي زي في فيت في وعجبوني وعجبوا بناتي، سي لو بلوز امبورطون. فوالا دونك ديري سكو تو فو لي فريز، اي حاجه تقدري تدخليها في لا بروشيت تو بو لا فير. انا درت لي برو، درت لا بانان، ما بغيتش نكثر، درت غير وحده، ودرت لي هذيك لو بتي ميلون. وكان عندي بطيخه نتاعنا نتاع البلاد صفراء طويله هذيك، ولكن نسيتها نسيت ما خرجتهاش حتى جينا في الليل، ومن بعد قلت لا لا انا اوبليي سا. مي ان توكا زعما الحمد لله شبعوا هذا، وهما يبغوا الدلاع يموتوا على الدلاع. هذه خرجت لي بصراحه كيما تاع البلاد، والله ماني نزيد عليكم، خرجت دلعة البلاد. تعرفوا دليعه هي وحده دليعه كيف يقولوا انا نتفكر غير إن كنا في البلاد، كنا في البحر يفوتوا علينا هذوك اللي يبيعوا السفنج والبيني والمحاجب، ومحاجب حلوين لا كنت حلوين لا محاجب حاميين حارين ياك يقولوا هكذا en tout cas voilà, c'était une petite parenthèse. وهنا j'ai fait juste la vinaigrette نتاع لا سالاد، وجدتها وخليتها في هذا لو بتي بو، ان بو تاع عسل كان عندي، درت فيه صغيور زعما ماشي حاجه كبيره اللي غتشد لي البلاص. دونك درت زيت زيتون، درت شويه ملح، درت شويه فلفل اسود، ودرت شويه ليمون، عصرت ليمونه. انا لا سالاد نبغيها بالليمون ماشي بالخل. ومن بعد مشيت جبت شويه خردل، شويه على موتارد، ودرتها. فوالا واش جيت نقول لكم. فوالا دونك جي في دو بوافر، فوالا فلفل اسود وخلاص. وابخي خلطتها وكيما قلت لكم، ودرت الخردل فيها، خردل اي نوع من لا موتارد، سينو سي با اوبليجي باسكو لا سالاد غريك ما فيهاش لا موتارد، غير انا نبغي لا موتارد في لا سالاد باش ما تجينيش صامته. دونك جوست ان بتي بو هكا سور لو بو د لا كويير صغيره، تخلطيها ومن بعد تحطيها مع على جنب. كي تمشي تما عاد تقدري ديريها، علاش باسكو لا سالاد تدبال وما تجيش مليحه. لو سيرو هنا سي با سيرو، جي بري ان تي غلاسي شباب لانه نبتعدوا حنا على الغازات وهذا. دونك تدي عصير، تدي معك اي حاجه مي ابتعدي على الغازات سي با بون. دونك انا ديت لهم هذا العصير شباب، درتو في الثلاجه برد، خويته من البلاستيك، انا ما عنديش مع البلاستيك دونك خويته ودرتو في الثلاجه. ومشيت نوجد المشروب ديالي، لانه هذاك لايستي شويه بارد شويه حلو، دونك جو لو برون با. خديت هنا شويه تاع النعناع قطعته، نحيت له غير دوك الجذور تاعو وخليت غير الوراق، ومشيت نغسلهم. وابخي وجدت واحد القريعه بهذا الشكل، وقطعت ليمونه شرائح. انا دائما كي ندير خصني نمسح ديك البلايصه دونك فوالا دونك قطعت ليمون شرائح، وخديت هذوك الريسان ديالو ما نديرهمش باسكو مرين بزاف. وجبت ما بوتيت بوتاي ميستيريوز هذه نحماق عليها، انا نديها معايا بارتو. دونك في الانبوب ديالها نحطو كامل الاعشاب، اي حاجه تبغي تطلق لك النكهه في الماء. وفي القريعه تعمريها بالماء معدني ولا مع سقاياش فين واش تشربي. دونك شويه تاع الماء هكذا، وحطيت هذاك الانبوب وجدته وحطيته لداخل في وسطها، درتها تبرد. ديجا الماء كان بارد مي رجعتها بلا ما جو تيرمين واش عندي. فوالا وهنا طرنا الواش الغابه، ماشي الغابه لا فوري للبارك. فوالا هنا مشينا للبارك، بداو بناتي يعاونوني، حطينا غير بشويه، ما بغاوش يبانوا معليش.
ياكو عارفين بلا ما نشرح فوالا. دونك اللي تقسيني على لو تيسو هذا شريته سبيسيالمون بور لو بيكنيك وينباع في ايكيا. دونك تمشيو لايكيا القسم تاع التيسو وتختاروه بوحدكم وتقطعوه بوحدكم، تعبروه، كاين واحد الطاوله تعبروا عليها لو تيسو وماشي غالي فرانشمون. لي تيسو عندهم شابين، الا تبغوا تعاودوا ديروا دي غيدو ولا دي صالون ولا هكا نتاع كيما نتاع البلاد، ماشي حاجه توب ولا فهمتوني، يعني طلامط ولا دي تروك هكا فيت في نتاع القعاد تاع تو لي جور، ولا تغلفي الحاف ولا مخايد ولا يا بوكو تيسو شابين. فوالا دونك انا جي اشتي كوم سا 2 متر جوست بور لي بيكنيك، وحطيت مخده وجبت لو بتي بانيي تاعي تاع البيكنيك، كنت وريته لكم في الفيديو اللي قبل هذا. فوالا وهذه انا هذه انا بفستاني الجميل. فوالا وبقينا غير بشويه نحطو ايتو. الجو كان الشباب يهبل صراحه. شويه شميسه و ميم طون شويه تاع العوين، بالك راك تشوفوا لا غوب تاعي راه يطير، مي سيتي ترو بيان. فوتنا وقت شباب الضحك، قرينا غنينا درنا اون ا تو في. صراحة يعني نعوضوا هذيك الغربة المرة فوالا. دونك هام لي بقاو لي كيما قلت لكم انتاكت، ما يعني ما خسروا ما والو، تحطيهم نورمال في الطوموبيل. هنا كنت نسيت طبسي، على بها خصكم تكتبوا نسيت الطبسيت باش نحط العنب، وجبت طبيسي الحمد لله ما نسيتش هذا تاع الزيتون، وجبت دي شيبس فوالا وقهوتي بلا ما ننساها، سا سي اوبليجي. وهنا بقيت نخلط في كسميتو في لاصوص غير باش نحط لهم. هذا هو، ونخليكم مع باقي الصور ان شاء الله تعجبكم. هذا هو، نتمنى لكم عيد سعيد ان شاء الله، يعني عارفه باللي الفيديو غادي نحطها قبل العيد، دونك كل عام وانتم بخير ان شاء الله، وربي يهنيكم وربي يعطيكم واش تتمناو ان شاء الله. وبغيت نقول لكم حاجه، باللي القناه ديالتي تفعلت بكم، شكرا لكم جزيلا وربي يحفظكم. وهذا هو، خليكم مع الموسيقى، ألقاكم في موعد آخر إن شاء الله، إلى اللقاء ودمتم في رعاية الله.